السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، إن شاء الله تكونوا قاع بخير وعلى خير. اليوم كي الجمعة درت طعام بمرقة بيضاء بنة العراس، جات ما شاء الله. راح نشارك معكم الوصفة. حبيباتي تبعوا الأخير وما تنسوناش ب les j'aime و les commentaires شابين كيما نتوما. بالنسبة للخضرة، أنا هنا درت حبة بصل مرحية مليح، رحوها مليح البنات. عندي courgette وزرودية وبطاطا، عندي السمن وطبيعة الحال اللحم. ودوك ندير لكم les épices، كاين غير القرفه، عود قرفه وزنجبيل وفلفل كحل. درت مغرف تاع السمن، راح نطيب في كوكوط خاطرش اللحم تاعي تاع بقري. درت مغرف تاع السمن ودرت هذاك اللحم، وراح ندير عليه زوج مغارف تاع الزيت. ما فيهش الشحم هذاك اللحم، ما فيهش الشحم. درت زوج مغارف تاع الزيت ودرت مغرف تاع السمن. هكذا البنات ندوه للفرنو ومن بعد نديروا عليه البصل هذاك. الحبة تاع البصل تكون مليحة، تكون كبيرة شوية باش تجيكم مرقه بنينه. ورحوها مليح البنات، رحوها bien هكذا. وندير عليها هذيك المغرف تاع عفوا الحبة تاع البصل. ندير عندي هنا les épices، عندي عود تاع القرفه. احنا نحبوا الطعام تاعنا مرقه بيضاء نديروا له القرفه. درت زنجبيل ودرت فلفل كحل والملح هكذا. انا درت هذا الملح. هكا نخليهم يتحمسوا غير بالعقل ونروح للطعام تاعي البنات. درت انايا طعام مع الاول، درت نقصت شوية من هذاك الكيلو، من بعد درتو complet. صافي انا درت كيلو تاع طعام نشمخو كيما نعرفو كاع نشمخو الطعام. هنا راني شمخت الطعام تاعي هكذا ونخليه ينشف وحده هكذا ونخليه ينشف كيما الطريقة كاع اللي يستعملوها الجزائريين في الطعام عادي هكذا. ونخليه ينشف شوية واحد 5 دقائق برك ويكون هو ناشف. رحت للحم هذاك شفتو، لقيت الماء تاعو قاع طلق، البصل هذاك طلق الماء واللحم طلق الماء. راح نغلق عليه لخاطرش راح نطيبوه هو الاول قبل ما ندير الخضرة تاعي. شوفوا هنا بعد ما وليت ليه الطعام هذاك نشف كاع، نبقى نفتح فيه كيما راكم تشوفوا هكا. حاولوا انكم تفتحوه كامل هكذا بيديكم كيما راكم تشوفوا البنات هكذا. مع الاخر راح ندير له واحد المغرف تاع الزيت هكا، نفتحوه مليح ما نخلو حتى حبيبات هذوك هكذا. انا درت زوج مغارف تاع الزيت ولا مغرف تاع الزيت وندهن، لازم الزيت هذاك يمس كاع هذاك الطعام هكذايا. وندوه البنات نديروه في كسكاس. انا الماء راهو يغلي، نجيب الكسكاس تاعي وندير فيه الطعام ونخليه يفور التفويره الاولى. راح نتفقد قبل الكوكوطه هذيك، عاود فتحتها البنات. انا دوكا راني مزربه، المقطع راه عنده مده الطعام اللي اسمه اللحم. شفتو هكذا لقيتو كاع خرج هذاك الماء بالطباع وكلش. عاودت مرقت البنات بالماء سخون، درت هذا الماء راه سخون يغلي البنات، ما ديروش ماء بارد ولا دافي، ديروه سخون يغلي هكذا. نغطي كاع اللحم تاعي، نغطيه مليح. شوفوا غطيته كاع بالماء ونعاود نغلق عليه ونخليه يطيب هكذا. خليته يطيب كيما راكم تشوفوا هكا. نروح للطعام تاعي نديرو في الكسكاس ونديه يفور البنات. شوفوا كيفاش ولا يتزربع هكذا. راح نديرو في الكسكاس ونديه يفور لنا ومن بعد نولو. حبيت نخليكم هكا لقطات باش تشوفوا البنات هكا، بنات صغارات ولا يعرفوا. اي حبيبه تلقاو نفتحوهم البنات هكذا. شوفوا بالنسبة للخضره تاعي، انا خيرت courgette هكا صغيرة باش نخليها حبات حبات، وزروديه راح نقسمها على زوج من بعدا. البطاطا خيرت غير هذو الحبيبات الصغار، ما درتش بزاف بطاطا، غير صغيورين هكاك. ومن بعد راح نديرهم، وريت لكم فقط. هنا بعد ما فار لي الطعام تاعي، درت شوية ملح من الفوق ورشيته بالماء، وراني نعاود نشمخو المرة deuxième هكذا كيما نعرفو كاع نشمخو الطعام هكا عادي. نزيد نعاود نشمخو bien، نفتح بال fouet البنات، تساعدكم بنات ال fouet في الطعام، تفتح لكم bien الطعام ال fouet هكذا. ونشوفو نمسو ونشوفو الا راه مخصوص ولا لا لا، ونرشوه بالماء بالعقل. نغطيوه هكا بكاش منيدل ونخلوه ينشف مليح باش نعاودو ندوه هكذا. البنات انا راني مزربه الفيديو اكيد، تما اللقطات راهم يزربوا هكذا. كي نشف لي البنات راني راح نديه نديرلو، نديه نزيد نفورو. كاين اللي يفور 3 مرات، انا نفور 2 مرات فقط، كل واحد وكيفاه. هكذا شوفوا لهنايا كي غلقت على اللحم تاعي بعد ما مرقته وكلش، غلقت عليه وخليته طاب بعقله، طاب يعني طاب وطايب اللحم. هنا راح ندير الزروديه هي الاولى البنات، فهمتوني؟ راح ندير بالتدريج. الزروديه هي الاولى، نخليها واحد 10 دقائق ولا même pas 10 دقائق طيب، مع تدي هذيك اللي غير يدخلها الطياب نزيد ندير الخضرة الاخرى باش ما تذوبليش ال courgette والبطاطا. والحمص راه عندي طايب هنا، الحميصه راهي طايبه انا يا اخي دائما طيبتها، لما كانتش عندكم طايبه ديروها مع الاول. هكذا البنات هنا راني زدت، راني مزربه قلت لكم الفيديو تاعي. بعد 10 دقائق ولا درت الخضرة هذيك ودرت الحميصه، وراح نزيد لهم شوية ما خاطش لقيت الماء ناقص شوية، نزيد لهم شوية ما ونخليهم يطيبوا حتى نطيب. نشوفوا الخضرة تاعنا طابت، خاطش اللحم راه طايب. نشوفوا الخضرة تاعنا ال courgette وزروديه لا طابو، نحيو المرقه تاعنا. راح تجي يا البنات مرقه تاع العراس، الله الله. هنا بعد ما فار لي الطعام تاعي وكلش، راح ندير له، خليته يدفى شوية، خليته يهدى شوية كما نقولوا. ما نديروش الزبدة والسمن هو السخون يغلي، نخلوه واحد 5 دقائق برك هكا باش نديرو هذيك الزبدة باش ما يشربها لناش الطعام هكذا. وهكذا راني نفتح فيها هكاك ومازال لي سخون بزاف. انا راني خليتها شوية وراني راح ندهنها. درت انا mélange بين السمن والزبده البنات وماغارين. شتو البنه تاع السمن تجي هايلة في الطعام. درت شوية سمن وشوية زبدة وندهنهم. هنا المرقه تاعي شوفوا راهي طابت، طاب كلش كيفاش جات الله الله. نروحوا نقدموا الطبق تاعنا تاع الطعام. انا درت بهذه الطريقة، صفيت هذيك الحميصه شوية درتها في الوسط ودرت هكا كيما راكم تشوفوا هذا الديكور. وهذا هو الطبق تاعنا حبيباتي. ان شاء الله يعجبكم الطريقة تاعي وتنال رضاكم حبيباتي. جربوها راح تلقاو فيها بنه تاع العراس تاع زمان، الله الله. هنا نصل الى نهاية الفيديو حبيباتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.